دونك نكمل في الكور ديال البروف. طبعا الكور اللي نزل سو فورم بي دي اف، حنا فقط كنعملوا انيشيتيف باش نسهلوا الطلبه غير فقط القراءه السليمه والقراءه البسيطه ديال الكور. اما داكشي ديال الاستاذ كيبقى داكشي ديال الاستاذ، الشرح ديالو طبعا كيبقى الشرح ديالو، لان طبعا ماشي سهله طبعا انك تجيب طبعا دكتوراه في الكونتابيليتي. دونك البارتياج structure schématique du bilan comptable marocain. Les entreprises sont tenues à respecter une présentation normalisée. ملي كنقولوا structure schématique يعني كاينه شي خطاطه، كاينه شي جدول، كلشي خصو يحترم على حسب لو كود جينيرال. ها هو الشيما. لاكتيف كاينه لاكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركولون، تريزوري اكتيف، فينانسمون بيرمانون، باسيف سيركولون، اور تريزوري دو باسيف ولا تريزوري باسيف. ما نساوش واحد الحاجه، بان شنو قلنا، كل ما تمشينا من لاكتيف ايموبيليزي تريزوري اكتيف، كل ما القابليه ديال الممتلك ولات انها تحول فلوس كبيره. كل ما مشينا في فينانسمون بيرمانون تريزوري باسيف، كل ما كان الفلوس اللي علينا خصنا نخلصوهم دغيا، ليكزيجيبيليتي كرواسونت. اذا كلاس واحد الفينانسمون بيرمانون. فينانسمون بيرمانون طبعا هما هادو، فينانسمون بيرمانون هذا فينانسمون بيرمانون. الفينانسمون بيرمانون donc capitaux propres et assimilés, résultat de l'exercice, capitaux propres et assimilés, capitaux propres assimilés ou dette financière ou de financement. طبعا هادو شنو هما الفينانسمون بيرمانون. شنو معنى الفينانسمون بيرمانون؟ هو المصدر الدائم للمال. ممكن يكون بروبر وممكن يكون ديت دو فينانسمون، كاينه جوج، كابيتال بروبر اي اسيميلي وكاينه ديت دو فينانسمون. كابيتال بروبر اسيميلي سو سون لي فالور ابورتي بار لي اكسيونير، هما ديك الفلوس اللي جابوهم طبعا المساهمين. ريزولتا دو ليكزيرسيس تقدر تكون موجبه تقدر تكون نيجاتيف، ديك الريزولتا هي ديك الناتج ما بين لاكتيف والباسيف د العام اللي فات، هو فلوس، هو كيتزاد في الكابيتال بروبر اي اسيميلي. كابيتال بروبر اسيميلي هما كمثال سيفونسيون دانفستيسمون ولا شي حاجه شبراتها الشركه ورجعاتها راس المال ديالها. وكاينه ديت دو فينانسمون، هما ديك لي زومبرانت اكسيتيرا. ديت دو فينانسمون هادشي الشيء كامل فين كنجبرون في الكلاس واحد كابيتال بروبر اي اسيميلي. الكلاس جوج هما actifs immobilisés. Ce sont des biens nécessaires durablement. شنو معنى دي بيان نيسيسير؟ ضروري خدم من هاد لي بيان، لان بها باش كتخدم الشركه. ها اول حاجه بها باش كتخدم الشركه. حاجه اخرى هما كيكونوا دورابل اكثر من عام. قلنا هناك ممتلكات دائمه اكتيف ايموبيليزي، وهناك موارد دائمه باسيف بيرمانون ولا فينانسمون بيرمانون. Il s'agit de quoi? Il s'agit ديال لي تيران، يتعلق الامر بالاراضي، باللي كونستركسيون، بالمنشآت، الماتيريال اكسيتيرا. هذا طبعا اكتيف ايموبيليزي. كلاس 3 اكتيف سيركولون. سو سون لي بيان اي دي كريونس، هما عباره عن مستحقات ماليه كريونس، وعباره عن سلع وخدمات، سلع بالضبط، ولكن فقط اقل من عام، بحال ستوك دو ماتير بروميير اكسيتيرا. ستوك دو ماتير بروميير، ستوك دو مارشانديز اكسيتيرا. باسيف بيرمانون هما الموارد اللي اقل من عام. الموارد اللي اقل من عام ce sont des ressources à court terme moins d'un an accordées par les fournisseurs ولا شي حاجه طبعا بحال هيدا. اذا ستركتور شيماتيك كاينه كلاس 5 باسيف اكتيف. تريزوري اكتيف ce sont des fonds d'argent، كاينه طبعا الاغلبيه بنك اي كاس. وطبعا تريزوري باسيف طبعا كاينه بنك كريديتور، يعني كيسالوك سو سون دي ريسورس ا تري كور تيرم، يعني خصك تخلصهم دغيا كيلكو جور بعض الايام، كي سون دو بور لونتربريز. ريزولتا لو بيلون دو فان دو ليكزيرسيس بعد 12 موا داكتيفيتي بيرمي دو كونستاتي، كتمكننا اننا نحصلوا على الريزولتا دو لونتربريز بار ان ديزيكيليبر اونتر لاكتيف اي الباسيف. اما اذا كان ايكيليبر باسيف كيساوي لاكتيف غتكون الريزولتا زيرو. اذا الريزولتا هي اللي كتحل هاد ديزيكيليبر ما بين لاكتيف اي باسيف. Pour calculer le résultat à partir du bilan de fin d'exercice, il est nécessaire de totaliser l'actif en premier et le passif devant, et s'ajouter avec le résultat positif ou négatif de l'exercice. يعني انك تحسب الباسيف وتحسب لاكتيف وتشوف الريزولتا واش تعملها نيجاتيف ولا بوزيتيف باش تيكيليبري طبعا
توتال اكتيف كيساوي